بشراسته بشراسته المعهود واعطانا عديد سكوبات. لا، على الهواء خلينا نزيد نعطيك معناها، انا ما عمري ما نخاف من حد، وما حتى واحد ما ينجم شعره من راسي يحرك هنا. هذا شفيق زرايا هو اللي قاعد معناها مع النهضة ويدعم في النهضة. انا بالنسبة لي وقت اللي مشيت لسي راشد الغنوشي قلت له تعرف، قال ما نعرفه، نظرا عندي علاقة براشد الغنوشي سياسية وكنت انا انسان اسلامي وحبيت نستفسر. بعدين قال لي لا ما راعني. وقت اللي انا طلبت على اساس انه الحزب نتاعي بعد ما الاطاحه بسي جبالي، فهمتني ولا؟ انا حاربته جبالي شر حرب، قمت عليه بشر معناها حمله، فهمتني ولا؟ ثم ما راعني الا حبيت نستفسر من الشيء هذا كيفاش انا ما ناخذش وزارات، بالرغم انه قابلت انا وراشد الغنوشي، نزيد لك مع معلومة اخرى، قابلت انا وراشد الغنوشي والسحبي عتيق رئيس الكتلة نتاعو ورمضان الدغماني اللي تابع حزب نتاعو الوفاء نتاع سيدي بوزيد وحسني بدري زاده، وقرينا فاتحة وراشد الغنوشي يقول لي انا ما نخونكش. بعدين راشد الغنوشي خان. متفقين حد هنا ولا؟ موثق هذا الكلام؟ يعني نكلم فيه، خليه يكذبني، خليه يدخل ويكذبني، يدخل ويكذبني. المجال مفتوح. مجال خليه يكذبني كان ينجم. المجال مفتوح ل يا ولدي كان يرد جيبه حتى قدامي راشد الغنوشي والسحبي يعطيه كل واحد، جيبهم حتى قدامي. انا كل كلمة نقولها لك راني انا صارت عليا، مش قالوا لي، انا صارت عليا، فاهم؟ قريت الفاتحة على اساس باش تاخذ وزارة؟ لا، قرينا الفاتحة على اساس ما نخونوش بعضنا، وما هي الخيانة في ده كل شيء. كان عندي اتصالات مع رجال اعمال اصحابي وكل شيء، جبنا plateforme امريكية على اساس باش اعطي هبه ب 2000 مليار لتونس، من اجل انه باش هذوما يكونوا نعملوا تقريبا 6 مستوصف ونعملوا معناها سبيطارات ونعملوا معناها نخفضوا امكانية الخضر والغلال وقفه المواطن. ما علاش نقابل فيه؟ لان يعني بالنسبة لي رئيس الدولة التونسية مش المرزوقي ولا شفته كراجل اعمال. كراجل اعمال وكرئيس حزب من ناحية ثانية. مش قابلته مرة اثنين، قابلته أكثر من 10 مرات. الوعود السياسية بالنسبة لي بعد تالي قالوا أنه دعمونا، معناها الكتلة اللي عندي أنا تدعم حركة النهضة من أجل ما يتيحوش بها، فكل حبوا معناها يسحبوا منها الثقة وكل شيء. مشى سي السحب العتيق وخمسة من الأعضاء المجلس التأسيس تابعيني أنا مشاو تقابلوا مع سي راشد الغنوشي والسحب عتيق وقراوا الفاتحة من جديد. الفاتحة ياسر عند النهضة. هذه الفاتحة الثانية. الفاتحة الثانية، على الفاتحة على أساس وعد اللي هو من أجل أنه احنا باش ناخذوا إما وزارات إما سفارات. وليت قابلت أنا والسحبي عتيق، قابلت أنا والسحبي عتيق وسي حسني بدري وأعطيته 7 ملفات نتاع الناس اللي هي باش تاخذ سفارات، فاهم ولا لا؟ ثم لعبوا بينا وكذبوا علينا. لكن معناتها ما هي الرجل فجأة شوية بيتنا، لكنه واصل الحديث إلى أن جاء.